قبل ما تكون مشكلة اللجوء السوري مشكلة سياسية أو اجتماعية أو اقتصادية، هي مشكلة ثقافية. ليه؟ لأنه الأحزاب السياسية اللي عم تعمل بولينج أو تنمر على اللجوء السوري ما عندها مشكلة إنها تحضره بالدراما أو إنه تتابعه بالبرامج، يعني ما عندها مشكلة إنه تستعيد ذاكرتها مصطلحات من مسلسلات كانت راسخة بعقول اللبنانيين من التسعينات لهلأ. عم بحكي عن عائلة 7 نجوم، عم بحكي عن ضيعة ضايعة، عم بحكي عن مرايا 98 وكتار من الكوميديا السورية اللي تابعناها واستخدمنا مصطلحاتها بيومياتنا. شو هاد؟ عم تسلبها علينا انت؟ امشي معي لجوا انتوا وياه لا تغلطوا. انتوا مالك؟ بعد انت وياه شو تجمعات شو في؟ كل هالمصطلحات وتعاملنا مع المواطن السوري بما يختص انه علاقتي فيه موجود داخل الشاشة هي طبيعية، ولكن اول ما اصطدم فيه بالشارع بتصير مشكلتي معه يا اما طبقية يا اما سياسية، وبصير لسلح حالي بهذا الموقف بدي العب على الشق الاقتصادي، بدي طلع فيك نيوز ارقام قول انه السوري هالقد خسرنا. بينما اذا برجع لارض الواقع وإذا بيومياتي بمشي بشوارع بيروت وخصوصاً على الواجهة البحرية، بعرف إنه كل البنايات الفخمة مبنية على سواعد سوريين. بوقتها ما عندي كان مشكل إنه أنا أقول للسوري تعال عمر لي بناية، لأنه اللبناني أكيد ما رح يعمرها، وما عنده مشكل كمان إنه يستدعي هيدا السوري ليزرع له أرضه أو ليعمر له بيته أو ليدهن له إياه. بينما عنده مشكلة إنه يحكي بالإعلام إنه في لجوء سوري وقدم شيء للبنان. دايما الأحزاب عم تستغل الوضع السوري لأنه تسبه، لأنه تقول إنه هو سبب الأزمة الاقتصادية، بينما بالخفا هي بدها تخليك لاجئ وتحافظ على سوء معاملته بقلب البلد لتستجلب مصاري من برا، إما مساعدات إما منح من دول مانحة أو من منظمات عالمية. أكثر من هيك، من بداية 17 تشرين أكتوبر 2019 لليوم الشارع أثبت أنه هو قادر يحلل ويناقش موضوع اللجوء السوري خارج أي أجندة سياسية. ليه؟ لأنه كل الشعارات يلي انتقدت الأزمة الاقتصادية بالبلد ما جابت ولا مرة سيرة اللجوء السوري. يعني هون هيدا الشيء بدلنا على شيء واحد بس، أنه الأحزاب السياسية هي خلقت مشكلة اللجوء السوري، هي خلقت الأرقام المزيفة، والشارع كان واقف بالوجه ليفند كل هيدي المعلومات الخاطئة ويقول أي هي أخبار زائفة وأي هي أخبار صحيحة. تعاملنا بالبلد مع أي لاجئ لازم يبتدي من أنه هو إنسان قبل ما يحمل جنسية أو لون أو عرق أو دين. بالتالي بس نشوف هذا الشخص كإنسان نحن فينا نبني معه شراكة خارج أي اصطفاف سياسي.